architecturally كيف دراسة هاي الشخصية وإمه وكيف سيطرت عليه أثرت على التصميم المعماري للشيء الموجود عندنا. هدول الاثنين اللي هو الموديل هو كان عبارة عن horizontal model architectural style حيوها، وفي Victorian house based on Gothic architecture. هلا بكاليفورنيا بالفترة يعني بين آخر 1800 أوائل 1900 كان في كثير من هدول البيوت تكون مبنية على Gothic architectural style بس هي Victorian houses، هيك فبالنسبة لهم كانت مثال للأوفل architecture أو يعني أشياء بتخوف، فأخذها هذا كريفرنس. ففي عندنا تو juxtapositions بين الهوريزونتال والفيرتيكال اللي هو الموديل والفيرتيكال هاوس. بالنسبة للموديل أخذ شكل ال shape والهدف كان منه أول شيء يعطي تريتوري للموديل نفسه، يعني إنه هذه الحد تبعته. والشيء الثاني يكون penetrated لأنه هي المفروض إنها متخبية وما بدها حدا يشوفها، بس هون إنها قابلة للسرقة، يعني هي كانت كثير خايفة لما دخلت الفلوس إنه حدا يقدر يشوفها. فهي أول سبب إنه هذا كان ال shape. هلا بالنسبة للبيت اللي موجود على راس التلة طبعا انعمل بشكل فيرتيكال لفوق، ما لقوا طبعا هم بيت بيشبه المواصفات اللي بدهم اياها لانه بدهم يصمموه على حسب الكاركترز الموجوده. فقبل ما اوصل للبيت بس خليني احكي شوي عن الموديل. الموديل كان اول راسه هون في الاوفيس اللي هو هذا الاوفيس سايكو اسمه نورمان، وال12 غرفه كيوبيكل. هلا الشكل المربع في معظم الافلام كان دائما يعتبر هو عباره عن مصيده، شيء يعبر عن الضغط والكومباكتنس والكومبريشن، وهذا الشيء شعور كل الفيلم الواحد بحس فيه من اول الفيلم لاخره. فكان كثير مهم انه تكون غرفه كيوبيكل وشوي محشوره. كثير كان المخرج كثير كان يركز مع البرودكشن ديزاينر انه الحمام يكون وايت برايتنس، يكون ابيض كثير، فاي فيكسرز تستخدم ما تكون ابدا تاثر على البياض، لانه صار في مشهد الجريمه كان بالحمام. وكانت كمان هاي يعني المشاهد زي هيك كان اول مشهد بصير من هاي الافلام انها تاخذ دور بالحمام، فكان كثير مشهد مميز يعني. هلا كان العفش الموجود جوا الموديل هاي كانت سمبل، يعني اشياء مودرن سمبل ما فيها اشياء مزخرفه ولا مزركشه، الا غرفه الاوفيس تبع نورمان كانت كلها طيور محنطه. طبعا احنا كمشاهدين ما كنا نعرف شو السبب، بس كنا نحس في شيء غريب، بس هذا الشيء بيكشف في الاخر انه هو عنده بحنط، فهو لما قتل امه حنطها وحافظ عليها وضلت موجوده يعني. فهذا بعدين بنقدر نستوعبه باخر الفيلم. هلا الجوثيك هاوس او الفيكتوريان هاوس بيست اون جوثيك هاوس هو سيمتري انسبايرد زي ما قلت لكم باي كاليفورنيان جوثيك هاوسز. في كورنيش براكتس، سمبل ويندوز سراوندد باي بورتش، في بورتش على طول داير موجود البيت. وفي كان الاوكيولار ويندو هاي الموجوده فوق دائما كانت برضه زي سيمبل تعبر عن الاشياء اللي بتصير فيها رعب او خوف يعني. هلا البيت من جوا كان زي ما انتم شفتوا المشاهد كان معبى ستاتيوز وبينتينجز كلها فيكتوريان ستايل، كان كله مغطى سجاد، وهي بسموها الهجد انفايرمنت، انه ما ينسمع صوت لرجلين. غرفة مسز نورمان مسز بيتس اللي هي امه كانت كثير مميزة بالفرنتشر تبعها، كله فيكتوريان وديتيلز كثيرة يعني شيء كثير ومعبية بالميرورز. هلا على البلان رح اورجيكم، بس بدي اورجيكم الامبرنت تبعها لانه هو كان محتفظ فيها ل10 سنين، فتخت موجود بعد الجثة تبعتها كموقع يعني. اوكي هلا هذا هو الفيكتوريان هاوس، هذا الجراوند ليفل. فاحنا بنطلع هون بنوصل على فوير كبير، بعدين نطلع بالدرج اللي هو محل مشروع خالد الجريمه. هلا الدرج رح احكي عنه كمان بعدين، هو تشارج اوبجكت او انكابسوليتد اوبجكت، يعني فيه وراه مفاجاه او وراه مهرب او وراه مصيده، فبتتحمل الجهه. غرفه هلا الطابق الثاني غرفه الام هي هاي على اليسار، غرفه ابنها بدنا كمان لاندنج، يعني مش مباشره بنوصلها، باللاندنج الثانيه بنوصلها على اليمين. طبعا هاي لها ابعاد انه الام كانت كثير مسيطره على الابن، فمشان هيك اول شيء بنلاحظ انه غرفته تقريبا اقل من ربع غرفه امه. كانت كثير كنترولد، يعني بنفوت عليها بلاندنج ثانيه والباب من جوا، فغرفه الام هي من هون الباب هون، لانه هي كانت معناته انه يطلع برا البيت وانه يفتح شغل برا، فكان كثير مهم انه هي مسيطره عليه بهذا الشكل.
هلا رقم سي بهاي السي هي ميرورز، وكان هيتشكوك كثير اصر انه وجود ميرورز از بوسيبل لاسباب معينه. اول سبب انه يعبر عن السبليت بيرسوناليتي لنورمان، والشيء الثاني لما الكاركتر هاي اللي شفتوها هلا بالبيسمنت كانت قبل المشهد هذا كانت هون بغرفه الست، بتيجي مشهد هي واقفه بالنص بين التو ميرورز، فكانت هيك انها شايفه حدا وراها بس مو بيطلع بالاخر انه هي نفسها يعني، فهو نوع تخويفي وبنفس الوقت يعبر عن الشخصيه. غرفة بالمقابل غرفة نورمان كانت كثير بسيطة، ما فيها غير دببة وأشياء تويز بسيطة جدا، ما فيها أي تفاصيل أبدا. أما بالنسبة للبيسمنت، إذا لاحظتوا البيسمنت قد ما هو يعني أول شيء هو بيسمنت، ما هو برضه تشارج أوبجكت أز بيسمنت، شيء بخوف معظم أفلام الرعب الأشياء بتصير بالبيسمنت. هي رقم واحد. رقم اثنين إنه طريقة النزلة للبيسمنت كانت تراب، ليش؟ لأنه في باب ودرج والباب الثاني مش مباشر برضه بدك تروح لهذا، فانت اكيد في يعني تراب خلص يعني مستحيل انك تطلع. هلا كل التفاصيل اللي شفتوها من اضويه من طريقه الخشب وهي كمان كلها مدروسه بحيث انها تخدم المشهد وتخدم البلوكينج اللي هو تحرك الاكترز يعني. في شغله كثير كمان مهمه بالنسبه از كونسبت. هلا هذا اجين البرودكشن ديزاينر بفكر في البدايه كأنه هو زي كيف مقبرة فرعونية، الأم بعدها موجودة والبلونجينجز بعدها موجودة بس موجودة بالطابق اللي فوق والأم موجودة بالبيسمنت. فهي عبر عنها كأنه الجراوند فلور از ان ايجو والسكند فلور از سوبر ايجو والثيرد هو الاي دي، يعني هي ميتة بس البلونجينجز تبعتها موجودة. فهذا كونسبت يعني. هلا فيلم ثاني برضه لهيتشكوك اسمه نورث باي نورث ويست. الفيلم الافلام هيتشكوك كلها العماره فيها مميزه واللوكيشنز كمان. في الماونت راشمور ميموريال، هذه كانت نحتت بالثلاثينات تقريبا او بالعشرينات الثلاثينات للنحات جودسون بورجلاند. كانت تعبر عن جورج واشنطن، توماس جيفرسون، ثيودور روزفلت، ابراهام لينكولن. هلا الفكره من اختيار هذا الموقع تحكي عن الكريمنال اللي بدنا نجي له بهذا الشخص. الفيلم هذا بيحكي عن شخص بده يكشف خيانه بتصير بالدوله، ففي كان جاسوس ماسك منصب كثير مهم بالدوله. اوكي هلا بيت هذا الشخص موجود على راس التله، فهي برضه في ميتافور او في يعني تشبيه مجازي انه هو يعني اعلى منهم. اوكي هلا البيت تبعه هو كان بيت معلق زي هيك مودرن، والمودرن اركيتكتشر دائما كانت بالافلام بتعبر عن الناس اللكجيريوس الريتش المين، يعني كل هالاشياء كانت بتعبر، مع انه بالحياه الواقعيه كانت المودرن اركيتكتشر للطبقه العامله، ولكن بالافلام كانوا دائما يعتبروها للطبقه الغنيه. ففكره وجود البيت فوق اول شيء بيعطيه فيجوال دومينيشن، وهو دوميننت على كل شيء، كنترول باورفول اكثر. كمان انه طلع كانتليفرد انه انتي جرافيتي، يعني برضه كمان يزيد رعب ثالث على الشخصيه هاي. هلا بالنسبه للتصميم، الفولي ووتر طبعا صمم مع فرانك لويد رايت، كان بهي الفتره كثير فرانك لويد رايت مأثر على المعماريين، فهيتشكوك حب انه يكون في تعاون بينه وبين فرانك لويد رايت بس ما وافق، فالمعماري تاعه قال له انا بعمل لك شيء بيشبه الفولي ووتر، فعمل هذا البيت. ولكن الاشياء اللي كانت مخوفه لهيتشكوك اللي هي كيف الكانتليفر، انه اشياء معلقه، انا ما بده شيء طاير كثير، او اذا طاير انه يتعلق بباتريسز، الستيل باتريسز. اول شيء مشان الاودينس ما يقعد يفكر ليش هذا كيف واقف وما يوقع على اليوزر او اللي هو هلا كيف بده يتسلق عليه. ثاني شيء عشان يستخدمه للتسلق، لانه هو كان لازم يوصل ليكشف عن هاي الخيانه، انه يتسلق ليوصل الليفنج روم الموجوده فوق هذا بالضبط. هي أورجيكم بالبلان. أوكي هاي المين ليفينج روم. أوكي هون بالسكشن، وهو تسلق هذه الباتريسز مشان يوصل لهون يقدر يكشف كل الأشياء اللي بتصير، يعني يحل كل لغز الفيلم اللي بتصير بالأول. فوجوده بهذه المنطقة بيقدر يكشف فيها غرفة النوم اللي فوق، بيقدر يكشف فيها الليفينج روم، لأنه هو كان بده ينقل وحدة موجودة بالطابق اللي فوق بالبيدروم. أوكي فهي السكتشات اللي عملوا اياها، ووجود الباتريسز كانت مهمه للتسلق، بنفس الوقت انه الاودينس زي ما قلت لكم ما يفكروا بشيء ثاني. هلا كمان ليزيد بعد الشخصيه اللي هو
هذا الخائن او سباي الجاسوس بهذا البيت هو ارت كوليكتر، فالانتيريور كله مشكل من منحوتات مشكله، يعني في تشاينيز، سكندنافيان، للويست والميدل، فهي كمان عشان يزيد بعد عن الشخصيه. هلا مخرجين ثانيين ما راح احكي هلا عنهم بالتفصيل، ولكن يعني دائما بيشتغلوا الاركتكتشر جزء مهم من افلامهم. ستيفن سبيلبرغ، انديانا جونز، حتى من اختيار لوكيشن او بناء اشياء، ماينورتي ريبورت، جوراسيك بارك، كريستوفر نولان اللي هو انسبشن، تريلوجي اوف باتمان، برستيج، وكثير افلام غيرهم. بس شيء صغير عن فيلم باتمان اكيد الكل حاضره. الجوثيك سيتي او سوري غوثام سيتي هي مشكله من البروديوسرز طالبين انها تكون تايمليس، يعني بدون وقت زي ذا لورد اوف ذا رينجز، بس برضه يعطوها لوك مش فيوتشرستيك ولا هيستوريكال. فكانت ميكس اركتكتشر ستايلز من ايرلي براون ستون بيلدينجز، مودرن بريتاليزم، جوثيك اركتكتشر، وايطاليان فيوتشرزم، فكانت ميكس من هاي الاركتكتشر ستايلز. هلا نفس الاركتكتشر اوف، في اركتكتشر اوف فير، اركتكتشر اوف بليجر، اركتكتشر اوف تنشن. احيانا ما يعني الواحد لازم يخصص بافلام مثلا زي افلام هيتشكوك بينقل لنا نفس الاركتكتشر اوف بليجر بينقلها الاركتكتشر اوف فير، بس عن طريق تغيير اشياء موجوده. يعني مثلا مجرد ما يصير ليل الشتاء يصير في مثلا بفيلم ذا بيردز مثلا اضاف عليها مثلا الطيور، كانت هون في اركتكتشر اوف بيس، كانت كل شيء هدوء، كل شيء فاميليار هيومن سكيل. مجرد ما يصير في الاركتكتشر اوف فير تتغير انجل الكاميرا، هلا رح نحكي عن هاي تفاصيل الكاميرا، بصير في عناصر جديده، بصير الدنيا مغيمه الى اخره. هلا في بيت انعمل مش للافلام ولكن صفى انعمل للافلام، اللي هو فيلم انس براون، هذا لفرانك لويد رايت. فهو عنده لعائله، ولكن لانه كان بهوليوود كان كثير يعني مميز على الماين اركتكتشر، في بلوكس محفوره اللي هي زي ما انتم شايفين. صارت هي زي يعني جذب لافلام الساي فاي او اللي هي ساينس فيكشن وافلام الرعب، فكتير انعمل فيها افلام. فيلم فيميل، بلاك كات، بس في كل الافلام هاي كان يعبر دائما الفيلم عن مودرنتي اند دايناميزم، تيريبل اند ميستري. وفي فيلم بليد رانر، اذا سمعت فيه، هذا فيلم كثير كمان عمل سنه 280، برضه استخدموا هذا البيت وكان يعبر فيه عن الكوربشن اللي بتصير بالمستقبل. وبهذا الاركتكتشر اللي عملوه غير هذا البيت، في كان الاربن ديزاينز للمدينه بال 2019، طبعا هون عمل 82 على اساس 2019 كثير فيوتشر بعيد. تخيلوا المدينه مش زي ما حكى لكوربيزيه، تخيل المدينه اللي هي راديان سيتي، كل شيء منظم، الاشياء تشتغل على جريد، لكن هم عرضوه بالنسبه له حسوا انه لا، الاركتكتشر رح تصير انه تتحول المباني بس لهيوج سكرينز instead of buildings، والناس تعيش بطريقه كثير يائسه، انه ما فيش سيارات على الارض، كل السيارات هي بتطير طبعا بالنسبه لهم كانوا شايفينها. في تفكير مختلف، بس اللي بدي اوضحه هون انه كانت زي ما قلت لكم الحركات المعماريه كثير تاثر على الفيلم ميكرز، فكان كثير شيء بياثر، وبنفس الوقت بيردوا عليهم او احيانا بيعرضوهم زي هذا. هلا فيلم متروبوليس لفريتز لانج كان فيلم كثير قديم، 1916 او 20 مش هيك. هلا هذا اللي بيميز هذا الفيلم انه او خليني احكي لكم شوي عن الفيلم. هو بيحكي عن الطبقه الغنيه تحت، هي هم اللي فوق الارض، والطبقه العامله كلهم تحت الارض، لانهم هم اللي بيشتغلوا، هم اللي بيحركوا الساعه، يعني حتى على مستوى الساعه اللي سبب تحريك الساعه هو واحد تحت الارض عم يشتغل فيها. فبالاخر الشعب فارع هذا الشيء وقدر يطلع لفوق. لكن اللي بنشوفه من البدايه انه كل الاركتكتشر فيها كلها عباره عن تاورز، عباره عن شيء باورفول، يعني كثير سبايرال، كمان اشكال سبايرال، درج عالي، ودائما الفريم كانت تاخذ سنترال، يعني في دائما سنترال هو اللي بيعبر عن القوه، بيزيد القوه، يعني مش انه بس تاور، كمان بتاخذ بالضبط بنص الفريم. وكان في اشياء هوريزونتال، بس هي كانت المين لوك تبع الفيلم. مجرد ما الناس تعرف على هذا الموضوع بتغير كل الفريم، بصير مش بالنص هاي الاشياء، بتصير تاخذ الثلث. هلا رح احكي لكم بالكاميرا كيف رح يشتغل هذا الشيء. فاذا انا عملت هلا، اذا في كان عندي سينماتيك اركتكتشر، رح خلقت لي سينماتيك اكسبيرينس، لانه انا صار في عندي ايموشنز، يعني انا حسيت في شيء مناسب على الكاركتر، بنفس الوقت صار في ايموشنز، صرت خايفه، صرت متنشنه، فهذا كمان بيزيد بعد على السينماتيك اركتكتشر، فبيعطيها اكسبيرينس.
هلا في شغلتين بتاثر بالفريم، في شيء اسمه كاميرا ديكوباج وميزانسين. هدول كلمات فرنسيه. كاميرا ديكوباج يعني شغل الكاميرا، من وين البرسبكتيف بتاخذ. اوكي، ففي حركه البرسبكتيفيزم اللي هي لها دخل بالبرسبكتيف من وين تاخذه. في عندنا واحد اسمه تاركوفسكي كان يقول انه الوان فانيشنج بوينت دائما بتعبر عن compressed space. فانت يا انت مسيطر على الكاركتر يا هو مسيطر عليك. يعني لما بتشوفوا بهاي الافلام حسب وين ماشي بوينت هيك او جاي هيك، فيا انت مسيطر عليه يا هو مسيطر عليك. هاي كثير برضه بنشوفها بافلام تعطينا نوع من التنشن. وفي كمان اللي هي المالتي فانيشنج بوينتس. مالتي فانيشنج بوينتس بتساعد على زياده الدراما والتفكير. ليش؟ لانه انا مثلا بالضبط، لانه اول شيء مثلا واحد نايم هون، في عندي الباب فاتح من هاي الجهه، في عندي الباب فاتح من الجهه الثانيه، فانا بتخيل واحد جاي من هون او واحد بده يهرب من هون او واحد، فبصير في اكثر دايناميك، يعني المشهد ديناميكي اكثر، في سسبنس اكثر. وكل ما زاد معروف يعني كل ما زادوا كمان ابواب وشبابيك بالبرسبكتيف معناته في مكان يا للهروب يا انه حدا يدخل، فهي كمان بتاثر. هلا بالنسبه للميزانسين هي يعني anything in the frame put on stage. هي اصلا طلعت من المسرح، فاي شيء على المسرح كانوا يشوفوه هو مقصود للناريتيف. اوكي، فهي بتتقسم لكثير شغلات. سو اذا شفنا لايت بالمشهد او ديكور او ملابس او تمثيل، يعني حتى الممثلين هم جزء من الميزانسين، والفراغ، فهم هدول مكونات الميزانسين. هلا خلينا نحكي بس عن السبيس. هلا السبيس في احيانا بيكون اوبن سبيس، او هلا هون اوبن فريم او سبيس هي نفس المعنى. اوبن فريم بزيد برضه هذه الاشياء. يعني طبعا احنا اجين از اودينس بنحس فيها بس ما بنعرف شو السبب. هلا بالاوبن فريم بتكون الكاركتر هون مثلا مش مبين مين هون، هم عم بيطلعوا على شيء، فهذا عم بيزيد بعد من طريقه التفكير، فانا صرت انفولد از اودينس. كلوزد فريمز او سبيس اللي هي انه كل شيء محشور جوا، يعني انا شايفه كل الاكشن بالضبط زي المسرح، ما في شيء مخطط. اوكي، فهون كل الاكشن كل الايز، يعني وين اللاين تبعهم كلها موجوده داخل الفيلم. هلا من اكثر الافلام اللي اخذت جوائز بالتصوير وكان كثير يعني بياثر على حتى شو الشخصيه ذا كينج سبيتش، اللي هو الملك انه عم بيتأتأ ومش قادر يطلع من هاي المشكله، فكان يتدرب عند استاذ يعني اللي علمه انه يفك من هاي التأتأة لحتى يقدر يحكي خطابه للجمهور. فدائما الملك كان وراه فلات فريم. فلات فريم يعني انه ما في برسبكتيف ولا في خلص 2 دي. هاي 2 دي بتحشر الاودينس وبتحشر الكاركتر. فانا هون بفهم انه هو مخنوق ما عنده بعد، بعكس استاذه كان دائما بهذا البرسبكتيف وراه، حتى الوان الخشب والاشياء كانت مقصوده انها تتاخذ وراه، يعني مش انه مع الملك. يعني خليني بس افرجيكم، شوفوا هون الالوان ترابيه مخنوقه في بس حيط، اما استاذه كان مع انه بنفس المكان هذا بس برسبكتيف ثاني، وراه في مانشينج بوينت، في فاير بليس، في الوان ناريه. هلا المفروض انه الفيلم انه مش هيعلمه كيف يحكي، يعني النتيجه مش هيتعلم الملك طريقه السبيتش الصحيحه. لا هو ولا لا؟ لا هو الملك قصدك انت بتحكي قصه الفيلم؟ لا قصدي يعني هم الباك جراوند تبع الملك بالطريقه هاي فور ذا سيك انه لو رح يقول لك انه بالاخر ما حيتعلم الملك. لا هو هلا بحكي لك كيف صار بعدين. الملك يعني في البدايه طول ما هو كان يتأتأ كانت وراه دائما فلات فريم. في مشهد كثير مشهور كمان وراه درج هو ومرته، انه هم محبوسين، يعني انه هو مش قادر حتى مع بناته مش قادر يحكي، بتأتأ دائما. فمجرد ما انطلق دغري بتتحول البرسبكتيف، يعني مشاهد وراء برسبكتيف دائما خلص. فبنشوف هذا الشيء، ودائما وجود هذا الشخص اللي هو الاستاذ معه دائما بيحول الفريم لبرسبكتيف لانه هو بيريحه. مشان هيك في اخر الفيلم بيجي معه وقت السبيتش كمان بدخله بس يكون معه فبيريحه بيعطيه برسبكتيف. فاجين هذا الشيء احنا فهمناه بس ما قدرنا نكمله. ليش ما؟ هلا طبعا الديب فريم هذا اسمه ديب فريم، لما يكون برسبكتيف مبين اسمه ديب فريم بصير في لايرنج اكثر، بصير الاشخاص اطول واقصر اللي هي زي البرسبكتيف. يعني
هلا ديب فوكس يعني الفريم كل شيء واضح فيه لسبب بالناريتيف مهم، يعني مثلا بهذا الفيلم كان هو زعلان منهم وهم مبسوطين، فاحنا كان كثير مهم نشوف الجهتين. بافلام ثانيه شالو فوكس احنا بس بنركز مع الكاركتر، مش مهم الباك جراوند هلا، فهلا بس مهم عندنا الكاركتر. اوكي، هاي بنسميه شالو، انه خلص هي بعيده عن everything بس احنا معها. اشياء برضه بتاثر بالسبيس والميزون سين اللي هي اللايتنج، اللي هي اللوكي والهايكي، اللي هو لما يكون ضوء زياده اكسبوز، يعني هاي اكسبوز بنسميه او اوفر اكسبوز او قليل الاضاءه. كمان شيء كثير مهم بالفريمز اللي هي البالانس. فمثلا هذا الفريم مش بالانس، لانه العيون الممثله بهاي الجهه، مجرد ما تقلب عينها بس لهي الجهه بتعدل البالانس. هذا كثير برضه بافلام لما احنا بدنا نركز انه الكاركتر مضغوط، غير شغله الفلات فريم، بدنا نفكر انه هو مضغوط، دائما بنطلع على اخر الفريم كانه ديد اند قدامه، فبنفهم انه هو مضغوط يعني. نفس الشيء مثلا طبعا هذا المكان فاضي اسمه نيجاتيف سبيس، نفس الشيء السياره جاي بهذا الاتجاه كانه ديد اند. كيف؟ هون مثلا العكس، هون هم مايلين بهذا الاتجاه فاعطوا بالانس للنيجاتيف سبيس. طبعا اكيد وجود شيء سيمتري اكيد بيعطيه بالانس 100% يعني، ولكن هذا البالانس الواحد لازم يحتاط منه، لانه اوقات بودي ل بصير شيء بورينج، وهلا رح احكي لكم عن امثله لها. الجولدن سكشن كلنا بنعرفها شو هي، الجولدن سكشن اللي هي مشان نتحكم بالنسب. احنا بنتحكم بالنسب في الافلام بواسطه ذا رول اوف ثيرد. بموبايلاتكم او باي كاميرا في جايدز اللي هي الخطوط شبكه، هاي الخطوط هي الثيرد رول اوف ثيرد. هلا هاي الخطوط اماكن التجمع تبعتها هي المفروض تقول لي، يعني تفهمني انه انا مكاني صح ككاركتر. فمثلا لما بدي اصور كلوز اب، بس خليني اعطيكم فكره بس. الستاندرد بيسك شوتس في الافلام، في لونج شوت اللي هي احنا شايفين الانفايرمنت كامله، في اللي هي سوري هاي اكستريم لونج شوت، هاي لونج شوت من الرجل للراس، هاي بنسميها هيد روم. في من عند الركبه للراس، وفي من عند البطن للراس، ومن عند الصدر للراس، ومن عند الرقبه للراس، واكستريم كلوز اب. اوكي، هذه كلها لازم تنحكم عن طريق الرول اوف ثيرد مشان انا يكون يعني شغلي صح كشوت. فمثلا ككلوز اب انا بقدر بجيب الرول اوف ثيرد بحيث انها تيجي عند بين الجبين وعند الدقن. لما بصير ميديوم شوت او لونج شوت بتصير تتغير، ولكن انا هون عندي هلا هل ممكن نطلع برا هذا الشيء؟ اكيد ممكن لسبب معين. يعني انا مثلا ممكن اني ابين يعني هذه بيرفكت شوت، هي عم تطلع عليك سبيس عليها كل شيء بالانس، مجرد ما انا غيرتها خليتها بالنص او خليتها اوت اوف ذا رول اوف ثيرد بيكون في سبب من وراها، هيك المفروض يعني. اوكي، هلا الهاي انجل واللو انجل شوت هاي برضه بنشوفها كثير بالافلام. هلا المشهد اللي شفناه بهيتشكوك كان هو مصغر لانه هو الكاميرا فوقه. اوكي، هذه هاي انجل كاميرا، انه هو شخص كثير صغير. مش هو صغير، هو هلا ضعيف بالاخر. اوكي، اما بهذا الشوت اللي هون هو الشخصيه شيء عملاقه، معناته هي فيها انها باورفول. هلا الداتش انجل هاي كثير بنشوفها بافلام اللي فيها اشياء ما بتكون فيها بالانس، ثريلر او هورر، دائما بتكون هاي بتكون اوت اوف بالانس، بسموها داتش انجل. اوكي، هلا التراينجل بطريقه التصوير كثير شيء مهم، وهو كمان حتى كبيسك شيب بالعماره كمان كثير شيء مهم. هلا لما نحن بدنا مثلا نفرجي كاركترز، نفرجي وين مصدر القوه للكاركتر، دائما بنشكلها على شكل مثلث، وراس المثلث هو القوه. فمثلا هذا المشهد كانت المراه هي صاحبه القرار والقوه، فدائما راس المثلث هي معه، فوين ما تتحرك هم يتحركوا، هذا بنسميه بلوكينج. يعني الدايركتور بيصير يفهم الممثلين كيف يتحركوا بحيث انه يحافظوا على هذا المثلث موجود دائما. طب اذا كان في اكثر من 3 ممثلين، 4 5 6، مين راس بيتجمعوا على شكل مثلث، بس مين الراس هو بيكون على راس المثلث. فممكن 2 3 يجوا على بوينت، واحد يكون على بوينت او 2، و3 يكون على بوينت ثاني، ممكن هذا يشكلها. طيب هلا نشوف اللاندسكيب وين موضوعها والاربن ديزاين من هذا الشيء كله. هلا في لاندسكيب از سبيكتاكل، سوري از سبيس. لاندسكيب از سبيس زي
الفريم اللي وجدتكم اياه قبل شوي انه الباك جراوند ابدا مش مهمه واحنا بس مع الكاركتر، فهي سبيس مش بليس. اوكي؟ لما بتصير بليس بتصير هي جزء لا يتجزأ من المشهد، وكثير مهم نعرف وين الكاركتر موجود هلا. ف او انه ايش عم بصير يعني، فدائما هذه اللونج شوتس والاريال فيو عاده، او حتى لو ما كانت اريال بس تكون لونج شوتس تبين المكان، في كل مكان جزء من الجزء ثاني غير الكاركتر، يعني كاركتر ثاني بالاخر. اوكي. هذه كثير بتاثر انها تعمل لي كوجنيتيف ماب للفيلم، وتعمل لي كمان اصير احس انا بالكاركتر. لاندسكيب از سبيكتاكل زي ما قلت لكم قبل شوي على شجره الملك، اللي هي لما بنقول انه طريقه اللاندسكيب معموله بطريقه شوي تعطي نوع من الجمال، يعني استاتيك ريزن. لاندسكيب از ميتافور، يعني مثلا هون الباص وقف هذا الزلمه بنص الصحراء، فاحنا اكيد دفنتلي بنعرف انه هو هي از لوست وخلص هو يعني ضايع وفي مشكله يعني رح تيجي عليه. فكمان في شغلات زي مثلا لما تبلش الدنيا تشتي، هاي برضه ميتافور. ديزرت ميتافور. هلا الانكابسوليتد فورمز او تشارج اوبجكت زي ما قبل شوي حكيت بفيلم سايكو كان في درج وكان في هاي. هلا الدرج من اكثر الاوبجكتس اللي هي مشحونه دائما. السبب انه اي كومبوزيشن بس فيه بسموه ستيرنس. هلا السبب انه هي بتربط بين اندور او دور، تحت فوق، تربط بين بابليك وبرايفت. اوكي؟ فممكن تكون هي اسكيب وممكن تكون هي تراب. عشان هيك الدرج كثير بيلعب دور في افلام الثريلر والرعب والفيكس والاكشن اكثر من الدراما. بالدراما بيكون طريقه تصويره على درج عادي ما في شيء، بس مجرد ما دخلنا بطريقه تصوير معينه للدرج بنتخيل ايش بده يصير. هلا مش بس هو كوجوده بيأثر، كمان شكله بيأثر. يعني مثلا زي قبل شوي الدرج اللي شفناه، الباب وين موجود، باب البيت غرفه الام بطريقه انها مش مشروكه، مثلا هاي كانت سربرايز له وبنفس الوقت كانت مصيده له. اوكي هذا الدرج بحكي عنه. كوريدورز، دورز اند اليفيترز كمان هم بسائط بتنقلنا، يا اما بتنجينا يا اما بتحبسنا. فيها هلا مثلا كوريدور بقولنا وين نمشي، يعني هو بيعطيني اورينتيشن، بس في فيلينج اوف ديس اورينتيشن لانه ما بعرف وين عم بيوديني. اوكي؟ ففي عندي سربرايز، خاصة الابواب. الابواب دائما مليئة بالسربرايز. هلا الروينز، وجود اي روين باي فريم، الروينز طبعا هي ميموريز وهي شيء ميت خلص، صارت اثار، يعني ما فيش فيها ليفد سبيس يعني. فبتصير هي بس ميجرمنت اوف تايم، يعني بصير في وراها معنى من نوع السادنس او في شيء حزين وراها، او اجين حسب طريقه تصويرها. يعني حسب مثلا هذا الفيلم ماما روما، هذا كان كل الاشياء اللي بتطلع وراها انه تعبر عن الشيء اللي هي عايشه فيه، لانه هي كانت عايشه حاسه حالها بغربه، وبالنسبه لها هذا الشيء اللي هي راح عليها وهي هاي حياتها كانت بس ماتت. فهذا كان برضه ميتافور. هلا زي ما قلنا سبيس، الايكو ساوند سبيسز برضه هي بتكمل الدراما، فاي سبيس فيه صدى بيعطيني كمان بعد رابع. هذا المشهد من ذا لورد اوف ذا رينجز. خليني افرجيكم هلا فيلم اسمه ذا جلاس هاوس، وهذا الفيلم رح افرجيكم كيف نحلل الميزون سين تبعه عشان تستفيدوا للمسابقه. بس احكي لكم الفيلم هذا ذا جلاس هاوس، هم عائله اسمهم مستر اند مسز جلاس، تبنوا روبي واخوها اللي فقد امهم وابوهم بحادث. بتبين بالنهايه انه سبب الحادث هم هدول الشخصين، لانه في ورثه كبيره وراهم يعني.